الفيديو هذا غادي نحاول نشرح الدوزيام تيب دو ديماراج دي موتور اسانكرون اللي هو ديماراج ايطوال تريونغل ان سونس دو مارش. غادي نشوفوا الشيما دو بويسونس، الشيما دو كوموند اي الشيما دو سينياليزاسيون. بالنسبه للشيما دو بويسونس غناخدو ريزون L1 L2 L3 section 1 ناخدو contacteur KM1 de ligne, ناخدو relais thermique F1 وهنا بطبيعة الحال un moteur هنا U1 V1 W1 هنا U2 V2 W2. في هذه الحالة غنزيدو دو كونتاكتور وحدين اخرين KM2 بالنسبة لديماراج ايطوال KM3 بالنسبة لديماراج اون تريونغل. غادي نشوفو كيفاش الطريقة غادي نبرونشيو هاد لي دو كونتاكتور. بالنسبة لديماراج اون ايطوال كيف ما قلنا غنخدمو KM2. في هاد الحالة غنغوليو U2 مع V2 مع W2. هنا U1 V1 W1 هنا W2 هنا U2 وهنا V2. داكور. هنا لي زونغولمون. دونك كيف ما قلنا غنغوليو U2 مع V2 مع W2. هذا بالنسبة لديماراج اون ايطوال. اما بالنسبة لديماراج اون تريونغل هادي غيديرها كونتاكتور KM3. في هاد الحالة غنغوليو U1 مع V2 V1 مع U2 و W1 مع V2. غنشوفو الشيما ديالو. هنا U1 V1 W1 هنا W2 هنا U2 وهنا V2 لي زونغولمون. كيف ما قلنا في هذه الحالة غادي نغولي W1 مع U1 مع W2 V1 مع U2 و W1 مع V2. هذا بالنسبة للديماراج اون تريونغل. دابا غنشوفو الطريقة كيفاش غادي نديرو نبرونشيوهم في الشيما ديالنا. هذا كونتاكتور اللي غيدير لنا ديماراج اون تريونغل اللي هو KM3. وهنا KM2 هذا KM2 اللي غيدير لنا ديماراج اون ايطوال. دابا غنشوفو انطلاقا من هاد جوج ديال لي شيما غادي نخرج الطريقه كيفاش غنبرونشيو هاد جوج ديال لي كونتاكتور. بالنسبه للايطوال قلنا هاد غنغوليو هادي يعني W2 مع U2 مع V2. ناخدو V2 يعني U2 و W2. دونك هاد لو كونتاكتور الى تيكسيتا هادي هي هاد تيكسيتا هاد لو كونتاكتور غنعرف بلي لو موتور خدام اون ايطوال. نشوفو دابا KM3 كيف ما قلنا نغوليو U1 مع W2 V1 مع U2 W1 مع V2. دونك غناخد الاولى
V2 هي هذه V2 داكور غنغولييها مع W1 ها هي الأولى الثانية اللي هي U2 غنغولييها مع V1 ها هي الثانية بقات لينا وحدة اللي هي W2 هي هذه غنغولييها مع U1 وهنا بطبيعة الحال منساوش الفغوياج ما بين لي دو كونتاكتور باش ميمكنش هاد لي دو كونتاكتور غادي يتيكسيتاو اون ميم طون دابا غنشرحو الشيما دو بويسونس ملي غنسدو بطبيعة الحال السيكسيونور لي تيكسيتا كا ام 1 دونك لاليمونطاسيون ديال لو موتور خاص لو كونتاكتور كا ام 2 يتيكسيتا après une temporisation qui désexcita KM2 ou qui excita KM3 باش لو موتور يخدم اون تريون هذه هي الشيما دو بويسونس دابا نشوفو الشيما دو كوموند ناخدو L1 هنا كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال F1 ديال الرولي تيرميك اون فوا تكون عندي ان بروبليم دو سورشارج كي ديزيكسيتا F1 وهذا كيتحل هاد لو كونتاكت باش يعني لاليمونطاسيون ما تدوش لي بوبين هنا بوطون داري S0 وهنايا بوطون دو مارش S1 غنديها ديريكتومون لا بوبين ديال لو كونتاكتور KM1 دو لين بطبيعة الحال الكونتاكت ديال KM1 دابا نرجعو للشيما دو بويسونس باش نخرجو الشيما دو كوموند هنا اشنو قلنا انه ابخي ليكسيتاسيون ديال KM1 باش لو موتور ديماري اون étoile après une temporisation démarrer en triangle donc غادي اكسيتي KM2 من بعد واحد temporisation غادي ديزيكسيتا هذا وتيكسيتا KM3 داكشي اللي غنخرجو هنايا في الشيما دو كوموند ديالنا هنا غناخدو واحد temporisاتور ديال KM1 غنزيدو هنا داكور يكون هنا نورمالمون فيرمي وهنايا نورمالمون اوفير هذا KM1 غادي يكون هنايا نورمالمون فيرمي دونك لاليمونطاسيون ديزيام اللي تيكسيت هذا دونك غيخدم اون ايطوال غادوز اون طومبوريزاسيون هذا غيتحك وغادي يتسد دونك غادي يولي خدام تريون دونك هنا غنعرف شنو هو لو كونتاكتور اللي غنحط هنايا دونك بما انه هذا نورمالمون فيرمي دونك خصو يخدم اون ايطوال دونك غنحطو هنا KM2 ابخي اون طومبوريزاسيون كيف ما قلنا غادي يخدم اون تريون دونك هنايا غادي يكون كونتاكتور يعني لا بوبين ديال كونتاكتور KM3 دونك غنحطو هنايا لا بوبين ديال KM2 وهنايا لا بوبين ديال KM3 غادي نشوفو دابا لو بروبليم اللي عندنا في هاد الشيما هادي يعني نقومو بتحليل هاد الشيما ونشوفو نخرجو منها لو بروبليم ملي نابوي على S1 بطبيعة الحال ملي غنسد هاد الكونتاكت داكور لاليمونطاسيون دايزه ديريكتومون لا بوبين ديال KM هاد الكونتاكت غيتسد هاد الكونتاكت غيتسد داكور بالنسبه لهاد الشيما هاد لا بوبين KM ديال KM2 غتسد ليا هاد لو كونتاكت داكور ابخي اون طومبوريزاسيون شنو غادي يبقى هاد KM2 غادي ديزيكسيتا وغادي تيكسيتا KM3 داكور هذا غادي ديزيكسيتا وغادي تيكسيتا KM3 دونك لو موتور غيخدم اون تريون من بعد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون ايطوال من بعد اون طومبوريزاسيون غيخدم اون تريون هنايا غنزيدو كيف ما قلنا هنايا الفغوياج مخصناش ننساو حيت ميمكنش لو موتور غيديماري اون ايطوال اون تريونغ في نفس الوقت دونك غناخدو غنزيدو هنايا كونتاكت
normalement fermé ديال KM2 وهنا كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال KM3 باش اون فوا هاد لا بوبين اكسيتا هذا غيتشحن دونك هذا مع مراد ديال لاليمونطاسيون وي اون فوا هاد لا بوبين اكسيتا هاد لو كونتاكت غيتشحن هاد لا بوبين مع مراد غادي دوز ليها لاليمونطاسيون باش لو موتور مع مراد غيديماري اون ايطوال اي اون تريونغل اون ميم طون هذا فيما يخص شيما دو كوموند بقات لنا شيما دو سينياليزاسيون نزيدو هنا ناخدو ان فويون في 1 ديال لاليمونطاسيون نعرفو انه لاليمونطاسيون راه عندي في لو سيكل ديال في 1 داكوغ في 2 ديال الا كان عندي ان بروبليم في السيستم كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ريلي تيرميك في 2 وهنا في 3 ديال كا ام 1 نكونتاكتو الكونتاكت نورمالمون اوفير ديال كا ام 1 كيعني اولا كيبين انه لو موتور راه سا مارش دونك هذه هي تلخيص ديال ديماراج ايطوال تريونغل ان سونس دو مارش نتمناو انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ونشرحوا اون تيب دو ديماراج واحد اخر